كل نهار هو فرصة جديدة للتغيير، فرصة نقربو من أحلامنا. كل واحد فينا عنده حلم، ولكن الحلم ما خصوش يبقى غير فكرة ودازت، خصو يولي واقع نعيشوه. السلام عليكم الاخوان الاعزاء، مرحبا بكم في فيديو جديد وحلقه جديده. يلا وصلت دابا للخدمه. اليوم ان شاء الله غادي يكون نهار spécial، غادي يكون نهار جديد، تجربه جديدة ان شاء الله باذن الله. كنتمنى هذا النهار يدوز مزيان، نجربوا فيه حوايج جداد، ندخلوا مصايرين شي شويه، ندخلوا شوية ديال الربح. وبالنسبة لواحد اللعيبة اخرى، ديك Monopoly اللي كنت جبت مع ديك البياسه ديال الطوموبيل، راني بعتها حتى هي وبعتها ب 50 درهم. donc كنزيدو 50 درهم في المجموع نتاع الفلوس اللي عندنا الفوق. وكنتمنى هادشي هذا ينال الاعجاب ديالكم، وخليكم مع الحلقة. انا صراحة متحمس باش نشوف واش جاوبونا الناس في داكشي اللي صيفطنا لهم البارح ولا لا. نشوفوا الناس اللي جاوبونا، نشوفوا شكون ما جاوبناش، نشوف شكون اللي قبل، نشوفوا شكون اللي رفض. دراري، بالنسبة لهنايا التسميح ما قلت لكمش باللي راه واحد السيد دوا معايا وقال لي نصور ليه الاشهار للدار بغى يبيعها، ونخليكم مع الفيديو. انا رجعت من بعد ما سالينا الاشهار اللي درنا للسيد الاول، الحمد لله. السيد عطانا اكثر من داكشي اللي كنا طلبنا هي 20 درهم، وقال لي الا تبعت الدار غيعطيني، المهم غيدور معايا شي شوية. هادشي علاش بغيتكم نتوما تبارطاجيو الدراري. غنحط لكم واحد ال lien لتحت، غادي نحاول نمونطي دابا ان شاء الله. المهم راه باقيين حنا في النهار، يلاه رجعت من عنده، غادي نحاول نمونطي الفيديو، نمونطي هذا اللي كنصور فيه دابا، وغنمونطي reel donc باش نحط في فيسبوك وغادي نحط في انستغرام المهم شوف ال lien اللي حطيت لكم الدراري، بغيتكم تعاونوني وتبارطاجيو قد ما قديتو. خليونا نبيعوا الدار الاولى. وهذه هي الدار الدراري اللي قلت لكم، صراحة جات في واحد الموقع وواحد الحي اللي معروف هنا في مدينة ازرو، قريب للشارع الرئيسي. صراحة الدار اللي كبيرة تبارك الله كما كتشوفوا هنايا معايا في الفيديو. وبالنسبة للمساحه ديال هاد الدار هذه هي 112 متر. هاد اللعيبة هادي اللي عطا صراحة واحد المنظر زوين في patio، وهذا كراج. صراحة الدار كبيرة تبارك الله كبيرة. انا هنايا بغيت نعطيكم صراحة غير واحد اللمحه بسيطة، وبغيت نبارطاجي معكم الدار اللي صورتها، اللي غادي نصاوبوا لها واحد ال reel ان شاء الله محترم، وغادي نحطوها ان شاء الله في فيسبوك والانستغرام. هادشي علاش كنتمنى انكم تبارطاجيو ال lien اللي غادي نحط لكم لتحت، دخلوا تفرجوا نتوما، ديروا like، بارطاجيو. وتا اللي عجباتو هنا الدار ولا شي حاجة، غنخلي لكم النمرة نتاع السيد تواصلوا معاه، والله ييسر الامور للجميع. الدار عبارة على R+2، حنا دابا في الطابق الاول. الطابق الاول اللي كيحتوي على جوج بيوت الناس، وهاد الصالونات ما شاء الله ما شاء الله الكبار لي en face لهاد الدروج اللي كيديوك للطابق الثاني اللي فيه صالون تبارك الله اللهم بارك، واللي كيطلع على هاد الكوزينة هادي. انا بغيتكم غير تمعنوا معايا في هاد الكوزينة هادي تبارك الله. صراحة واحد ال finition فيها راه تبارك الله، بالبلاكارات داكشي مقوم اللهم بارك، والله يسخر لمولاها والله يسخر اللي داها. بالنسبة للطابق الثاني فكيحتوي على كوزينه اللي كطلع على الصالون، وعندنا واحد البيت وحمام وجليسه صغيرة على برا. وهنايا كما كتشوفوا معايا السطح، حتى السطح تبارك الله اللهم بارك كبير. انا بغيت نشارك معكم غير القطات خفاف حتى تشوفوا ان شاء الله ال reel اللي فيه الفيديو كامل، وكنتمنى هذا الشيء ينال الاعجاب ديالكم. بالنسبة للدراري ال Monopoly، استسمح الاخ اللي قالك بغى يشريها، راني بعتها ب 50 درهم، وزيد عليها الدراري راني بعت 4 ديال les parfums ب 50 درهم. صراحة الربح فيهم قليل، ولكن ماشي مشكل، فاش كيجيك ال client راه ما كتلقى ما دير ليه. وان شاء الله شوف بالقليل غادي نوصلوا ان شاء الله للكثير، راه بال partage ديالكم الحمد لله راه غادي نوصلوا لداكشي اللي بغينا، بالتشجيعات ديالكم غادي نحاول نجرب حوايج اخرين ان شاء الله. كنتمنى ان الفيديو يكون عاجبكم ومستمتعين به، وغنحط حتى الانستغرام ديالي لتحت، ربما نقدر نبدا نحط فيه شي حاجة شي مرات. هادشي اللي كاين الدراري في هذا النهار.